مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم ومرحبا في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الأسبوعي بدون رتوش. كنت بالأمس القريب مجتمع مع مجموعة من الأصدقاء، وتناولنا في حديثنا عدد من الموضوعات الملحة على الساحة الدولية والعربية، منها الحرب الروسية الأوكرانية والصراع الصيني التايواني وخلافه من مشاكل هنا وهناك، وأخيرا تطرقنا للحرب السودانية الدائرة في الوقت الراهن على كافة الأراضي والأقاليم السودانية. ولكن قبل ما أتكلم وأكمل إيه اللي حصل، لأن السودان ليها وضعية خاصة، أحب إن الأول أعرض عليكم تقرير إخباري يفهمكم إيه هي السودان ويوفر علي وعليكم الكثير من الوقت، فكونوا معنا. لعل أزمة السودان وقوات الدعم السريع ستكشف الكثير من الأغطية، ستكشف المستور الذي طالما أخفاه الغرب عن أعين العالم. لما كل هذا التناحر بين القوى العالمية الكبرى روسيا والصين وأمريكا على السودان؟ فالبرهان مدعوم من أمريكا وحميدتي مدعوم من روسيا والصين، إلا أن الجواب يكمن في الثروات والمعادن التي يملكها السودان. فالأرض السودانية غنية بالكثير من الثروات الطبيعية، وبخاصة اليورانيوم والذهب، وهما أغلى أنواع الثروات والمعادن حول العالم. وبما أن الدول الكبرى لا ترى مستقبلا إلا للطاقة النووية، لذا فهي تسعى للسيطرة على مصادر اليورانيوم حول العالم، كما أن الذهب أغلى أنواع المعادن لقلة وجوده على الأرض، فهو يعتبر الثروة القادمة. وفي معرض حديثه عن غنى السودان باليورانيوم، قال مدير مركز الأبحاث الجيولوجية التابع لوزارة المعادن السودانية محمد أبو فاطمة خلال مؤتمر صحفي: اليورانيوم موجود في جبال النوبة وشمال كردفان وغرب دارفور وبيوض بولاية نهر النيل والبطانة وجبال البحر الأحمر. تتنوع طبوغرافيا السودان من أراضٍ صحراوية وتلال وجبال بركانية متفرقة إلى أودية. هذا التنوع في التضاريس أدى لتنوع في التواجد المعدني. تحتوي منطقة البحر الأحمر في شمال شرق السودان على النحاس والذهب وخام الحديد والفضة والزنك، فضلا عن الرمال السوداء والعقيق والجبس والملح والتالك. أما صحراء بيوض التي تقع في شمال وسط السودان، فإنها تحتوي على رواسب الفلسبار والذهب والحديد وسيليكات الألمنيوم والمنغنيز والرخام والمايكا. ويستضيف جبل مر البركاني الواقع غرب السودان رواسب من المعادن الأساسية والعقيق وسيليكات الألمنيوم والملح والكبريت. تقدر الإحصائيات الاحتياطية النفطية في السودان بحوالي 1,200,000,000 برميل، معظمها من الجنوب والغرب، وخاصة إقليم دارفور الذي يطفو على بحيرة من البترول. وأثبتت الدراسات وجود أكبر مخزون يورانيوم في العالم كله بإقليم دارفور بجنوب السودان، ويتميز خام اليورانيوم الموجود في السودان بأنه من النوع العالي النقاوة. ولعل هذا الكم الهائل من الثروات والخيرات التي تملكها السودان دفع الدول الكبرى للتدخل في شؤونه، وهو ما جعل الانقسام على قرار موحد داخل السودان أمرا حتميا، حيث باتت السودان منقسمة على نفسها في قرارها. أعزائي المشاهدين، مرة أخرى نعود إليكم لنستكمل حديثنا بعد مشاهدتكم للتقرير الإخباري اللي بيتكلم عن ثروات السودان، هذا البلد الشقيق المجاور لمصر ولعديد من الدول الأفريقية. بداية أنا كنت أتوقع
انه يعني ان انا ارى تحرك من الجامعة العربية لمناقشة ما يحدث في السودان وإيجاد سبل للخروج من الأزمة، لأن كلما طال هذا الصراع كلما يعني أصبح الوضع أخطر ويهدد بانزلاق السودان ككل إلى مستنقع الحرب الأهلية. السودان زي ما انتم شفتوا من التقرير دولة عامرة بالثروات، يعني دولة نقدر نقول عليها دولة بكر، ما زالت بكر، وهي دولة تعد الثالثة في من الدول الأفريقية من حيث المساحة. دولة تتمتع بالعديد من الثروات، أراضي زراعية تستطيع إنها لو تم الاهتمام بها إنها تكفي لإشباع أكثر من مليار نسمة. دولة لديها من المراعي الحيوانية مساحات شاسعة، أيضا الأسماك سواء من البحر الأحمر أو من النيل. يعني دولة فيها حديد ويورانيوم وذهب ونحاس وفحم وكل ما تتخيلوه من ثروات، ويمكن هو ده سبب السر وراء كل ما يحدث من صراعات على أرض السودان الشقيق. السودان بيجاور مصر من الشمال، وتشاد وليبيا من الغرب، وأريتريا وأثيوبيا من جهة الشرق. يطل على البحر الأحمر، و يعني يطل أيضا على أهم ممرين بحريين هما باب المندب وقناة السويس. وده يمكن يكون السر وراء الطلب الملح والدائم والمستمر للروس لإقامة قاعدة بحرية عسكرية في هذه البقعة المهمة على البحر الأحمر، اللي أنا زي ما بقول بتربط أو بتطل على يعني ممرين بحريين على درجة كبيرة من الأهمية، اللي هو باب المندب وقناة السويس. وطبعا لما اتكلم عن الروس يعني بتكلم عن الصين، بالاضافه الى طبعا رغبتهم المشتركه في السيطره على مناجم الذهب الموجوده في السودان. على الجانب الاخر هنجد ايضا تركيا مهتمه باقامه قاعده في هذه المنطقه، قاعده بحريه، ودي لها اهداف اكثر من هدف، منها يعني زي ما بيقولوا تضييق الخناق على مصر وتقزيم دورها الريادي في افريقيا وفي السودان تحديدا. يعني كلها ضغوط بشكل او باخر على مصر، سواء كانت اقتصادية او امنية الى اخره. على الجانب الاخر هنبص نلاقي الولايات المتحدة واسرائيل. طبعا امريكا يعني حشدت جنود في جيبوتي على الحدود مع السودان استعدادا للدخول في الصراع لحماية اليورانيوم اللي بيخش في صناعة السلاح النووي، اللي والسلاح النووي احنا عارفين يعني ايضا يعني بيعطي شيء من القوة والنفوذ.
لمن يمتلكه من حيث القوة العسكرية. لكن المشكلة فين؟ المشكلة انه اهتمامات روسيا والصين تنصب على الذهب. والذهب ليه؟ لانه الذهب هو عماد المستقبل لأي قوة تريد أي قوة عظمى تريد السيطرة والهيمنة على العالم عسكريا واقتصاديا. وده اللي بتسعى له روسيا والصين لإسقاط الدولار وإسقاط الولايات المتحدة أمريكيا عن إدارة شؤون العالم. وعشان كده بنلاقي إنها شكلوا الروس والصين بادروا بتشكيل مجموعة بريكس اللي هي مشكلة خصيصا لضرب الدولار الأمريكي وإسقاطه. ويعني بدأت بعض الدول تتقدم بأنها تكون يعني ليها عضوية داخل هذه المجموعة الاقتصادية، منهم طبعا السعودية ومنهم مصر ومنهم الهند وبعض الدول الأوروبية، وإن كان كل هذا يحدث في السر. القضية كلها إنه ده بيتحرك لتأمين مصالحه، الأمريكان لتأمين مصالحهم، الإمارات أيضا بتلعب دور كما قلت أكبر من حجمها من خلال يعني الاتفاق مع ليبيا بإمداد حميدتي محمد حمدان دقلو الشهير بحميدتي، قائد قوات الدعم السريع اللي أساسا يعني كان يشارك مع قواته في حرب اليمن. ده من جانب، وده اللي بيبرز أيضا دور السعودية. وبعد انتهاء حرب اليمن أصبح الوضع بالنسبة له يحتاج لممول جديد وإلى يعني خلافه. فطبعا الإمارات ظهرت وليبيا ظهرت، وكلهم يعني يتسابقون زي ما بيقولوا للحصول على قطعة من الكعكة، كعكة السودان. ومع العلم بأن حميدتي رجل لا علاقة له بالعسكرية أو بالجيش السوداني، ده رجل يعني تم الاستعانة به وبرجاله لتأمين الرئاسة السودانية أثناء حكم عمر البشير للسودان. وهو يعد رجل اثيوبيا الاول في السودان، وله علاقات وطيده ويعمل لصالح رئيس الوزراء الاثيوبي ابي احمد، اللي كلنا يعلم بانه هناك مشاكل ما بينه وبين السودان ومصر بخصوص سد النهضه الذي اقامه، ويعني منع عن مصر والسودان حصتهما المشروعة من المياه في نهر النيل وحصتهم التاريخية. لأنهم حتى لو نيجي نرجع شوية لورا هنلاقي إنهم كانوا زمان يعني قديما يقولون إن حدود إن أمن مصر القومي تبدأ من منابع النيل، يعني من عند أثيوبيا، لأن النيل هبة الحياة في مصر يعني، أو مصر هبة النيل، يعني بدون نيل مفيش حياة في مصر. الزراعة تموت، أكتر من 1,000,000 فلاح يعني يبقوا في حالة بطالة، تتصحر الدولة مع الأزمة الاقتصادية الموجودة حاليا الطاحنة وغلاء الأسعار. سيتم طبعا يعني ستشهد البلاد غلو على غلو،
وده كله لا يستطيع المواطن أو ما عاد في قدرة المواطن المصري إنه يتحمله. علاوة على إنه كل هذا يحدث، وزي ما بقول الدور المشبوه للإمارات، اللي هي بتحاول أنها تسيطر بشكل أو بآخر على القرار السيادي لمصر وتحجيم دورها الريادي في أفريقيا. يعني كلهم كأنهم مجتمعين للضغط على مصر. فيبقى من ليبيا من جانب، من السودان، من الحدود السودانية من جانب آخر، من سيناء وغزة ومن حدودنا في سيناء أيضا، يبقى في ضغوط من كل الجوانب، وده يستنزف القدرات الجيش المصري، وطبعا يكلف الدولة المزيد من الأعباء إلى آخره. عشان كده واللي ما يعرفش يعني لازم يعرف ان في مصر موجود فيه 6 مليون سوداني من قبل الحرب، وحاليا ينزح الالاف من السودانيين نحو مصر. وده برضو ايضا هيشكل نوع من الضغط على الحكومة المصرية وعلى القيادة المصرية امنيا واقتصاديا، و يعني بيجعل الحدود المصرية السودانية شبه منتهكة. يعني ممكن يدخل من خلالها عناصر أو مرتزقة أو جنود يعني في تشكيلات عدائية ضد مصر، فده يخلق حالة من عدم الاستقرار، وبالتالي يعني يفقدنا أي فرصة في وجود استثمار مستقبلي يستطيع أن يعني يخرجنا من ضائقتنا المالية والديون المترتبة علينا في الفترات الأخيرة للبنك الدولي. كل دي حقائق تشكل ضغط على مصر قيادة وشعبا، الشعب اللي أصبح لا يحتمل بقى وجود أي أخطاء في معالجة هذا الملف، لأنه معناه إنك أنت بتقول للشعب المصري موت. عشان كده موضوع السودان هو موضوع حياة أو موت بالنسبة لمصر والمصريين من حيث المية، لأنه إيه الضمانة إن بكرة ما يطلعش حد يبني 3-4 سدود في السودان؟ وتخيلوا بقى لو اتقسم السودان، وده المتوقع، لأكثر لدولة أو دولتين كمان، معناه إن إحنا مش هيوصلنا أي نقطة مية. أي نقطة مية مش هتوصلنا، علاوة على إنه بيضر بأمننا القومي. كل ده بيستدعي من الحكومة المصرية بضرورة الاستعانة بخبرات قدامى السياسيين، يعني العارفين بالشأن الأفريقي وتحديدا بالشأن السوداني، لتبادل الآراء. منهم مثلا الأستاذ عمرو موسى وغيرهم كتير. يعني الأستاذ عمرو موسى وزير خارجية مصر الأسبق، يعني لأنه إذا لم يعني كل الظروف لم تدع خيار أمام مصر سوى ضرورة التدخل العسكري وبحسم وبقوة لمساندة الجيش السوداني الشرعي والرئيس الشرعي حتى الآن. ليه؟ لأنه إذا لم يتم ذلك في الحساب الختامي بعد انتهاء الحرب على طاولة المفاوضات، إن لم تتواجد مصر من البداية لن تتواجد في النهاية، وده يخرجها خارج المعادلة نهائيا. وعلى مصر انها تستخدم
كل الكروت اللي في ايديها، سواء مع الجانب الليبي او مع الجانب الاسرائيلي او مع الجانب السوداني، بخلاف تحركها الدولي. ضرورة ان يبقى في تحرك دولي، لان انا مش شايف اي تحرك لاي جامعة عربية، ولو في تحرك بيبقى كلام بلا فعل. يعني امتنا العربية اصبحت يعني لم تعد امة عربية، اصبحت غمة عربية، ده بصراحة. فإن لم نتحرك من الآن فلا يعني لنحسم الموقف، فلا نلوم بعد كده إلا أنفسنا، لأن زي ما بقول المسألة مسألة حياة أو موت. وأعتقد أنه قد حان الوقت للجيش المصري للرد وبحسم وحزم على ما صدر عن قوات الدعم السريع تجاه جنودنا اللي كانوا متواجدين في مطار مروي وتم أسرهم بصورة مهينة، وأيضا للصقر لاغتيال قوات الدعم السريع للشهيد محمد الغراوي مساعد الملحق الإداري في سفارة مصر بالخرطوم، علشان بعد كده كل إنسان يعرف حجمه ويعرف إن مصر أكبر من أن تهان، وبأن الجندي المصري أكبر من أن يهان من أي جهة أو من أي دولة مهما كانت ومهما بلغت من قوة. أعزائي المشاهدين، أنهي حلقة الليلة من برنامجكم الأسبوعي بدور توش، على أمل أن ألتقيكم في حلقة جديدة ومع كل جديد حول هذا الموضوع. وحتى ذلك الحين أترككم في رعاية الله وأمنه. كان معكم فريد ذو مكحل.